السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نديرو كيفية تسجيل دخول فري فاير. mais كاين الناس ممكن كاين اللي تبيراطات ال code، كاين اللي بدل الاعدادات تاعها، كاين اللي دار لها حذف ومن بعد رجع ليها، كاين اللي ما بغاش تدخل هكاك، كاين اللي من الانترنت. تسمى كل واحد وكيفاه. نبداو بالطريقة الأولى والسهلة خلاص. بعد ما تحمل اللعبة ندخلو ليها. أول حاجة تأكد من الوقت، من les données تاعك يمشيو bien، خاطر ما ساعات les données تلقى défaut عندك les données، تعود عندك les données الانترنت تمشي عندك bien، تلاقي يعني défaut مش في الانترنت. دوك نشوف، خاطر ساعات الانترنت يديرهم. كان واحد الوقت ندخل حتى بال VPN، نطلع VPN، ندير VPN ونعاود ندخل ليها، مندخليش بالانترنت. هاي دقيقة نديرلها تحديث. يعني طلعتها معنديش même pas نهار، حتى انا كانت دارتلي مشكل وليت سيبريميتها وعاودت طلعتها. نستناو عليها شوية. تأكد ديما من الانترنت، من الوقت، تأكد من بلي ماكش محمل تاع بوتات ولا كش حاجة تاع الهاكر هذيك ماكش مفعلو. ما يقدر défaut، قادر انت اللي درتو بعد كنت خربت فيها. ايوا نجربو اول حاجة تسجيل الدخول عن طريق فيسبوك. هاي كانت عندي compte الاولى كانت مستوى 47 وراحت لي مع فيسبوك، تسكر لي ال compte راحت ما défaut، حتى بالجيميل ما بغاش ترجع، ما فهمتش على والو. d'accord، نعطيلو الموافقة، متابعة. نستناو عليها شوية. ندير لكم فيديو عن طريق فيسبوك، وندير لكم فيديو كل خطرة بجيميل، بالفيكا، كل الطرق نجربوها معكم ان شاء الله. واخر حاجة شي نجربو حتى ديك تاع نتواصلو مع الشركة تاع كارينا لي فاي 04 04. نديرو slash. حسنا هذه الطريقة تاع جيميل كيما راكم تشوفوا. بعد ما تكونفيرمي على الانترنت تاعك وكل شيء وتسيبريمي العودة، هذه خبرة ذو خبرة. بعد ما تسيبريمي كلش وتعاود من طرف جديد، خاطر قادر يكون عندك فيروس في الجويبات، تسيبريمي الجوي عاود طلعها. إذا دخلت دخلت، إذا ما دخلتش عاود طريقة أخرى. وتاع ال VPN المرة الجاية دوك ندير لكم فيديو عليها إن شاء الله. هذه تاع فيسبوك راني سيبريميتها عاود طلعتها، وإذا ما دخلت. أهلا بك في تحدي كيل القتالي. عاود نخرجو من هنا. لنرى مدى سرعتك في القضاء على الأعداء. voilà كيما راكم تشوفو دخلت لبس عليها bien كلشي bien، أمورك مريقلة. C'est bon. هذه طريقة تاع فيسبوك. المرة الجاية نشرح لكم طريقة تاع جيميل. ما تنساوش تبعونا على قناة اليوتيوب، ديروا اشتراك. إذا عجبكم الفيديو ما تنساوش دعمونا j'aime. سلام.